اخوتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. ايوا نتوما اخوتي العزاز ما تكونوا ما حد كاشي. المهم اتاي ديالي كيتشحر، طيبت هاد البغيريرات مع 10:30. ما تقولوا ما حدكاش، راني كنوض بكري. ها 10:30 هادي دابا عرفتي شحال؟ حداش وثلث. شوفوا كي جا البغرير بحال الدلاح تبارك الله، كله مجعب، كيعجبني هكا البغرير حمار. المهم البغرير دهنتو بالزويته، هنا العسيله، بغاو الدراري العسيله. ايوا فطورنا البسيط اخوتي الزويتنات، فطور البساطة المساكن الحمد لله عليه، الله يحفظها نعمه يدومها علينا، عطينا غير الصحة والسلامة يا خوتي حنا وانتوما اجمعين يا ربي. الله يحفظكم ليا المتبعين، الله يسهل عليكم حتى نتوما. ايوا الله يخليكم ديما فرحانين، ديما ان شاء الله في احسن احوال، ديما بالصحة والسلامة. يلا خليتكم على خير. ايوا من هنا نفطر، من هنا غادي نخرجكم معايا واحد الدويره، نخرجكم واحد الخريجه، خليكم معايا. عليكم اخوتي العزاز، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. خارجه معكم هاد الخريجه غادا عند خالتي، خليكم. يلا هي دي الجامع قريبه عليها، هاد الهبيطه في هاد دروج الجامع كتهبط غير هكا اخوتي، قريبه غير هاد دريجه الجامع كتقطع ال chantier يا خوتي. هذا هو ال chantier الجامع، ها هو الدريب، كتكون غير في هاد الدريب اخوتي العزاز. ديروا متابعه، الله يسهل عليكم ويحفظكم، خلي لكم معز عليكم. الدريب كان هنا الوالد ديالي مسكين الله يرحمه، كان هنا مسكين كيعيش. ايوا دارنا عند الله. هذا هو الدرب اخوتي، فيه الشجيرات، داروا هاد الشجيرات هنا زوينين كما كتشوفوا اخوتي العزاز. من بعد ما جيت لعند خالتي بقات عليا اجي دوق العيد، اجي دوق العيد مسكينه، وجدت الغداء. ايوا عيطت لي نتغداها، حنا كنتغداو دابا. هذه هي الغديوه ديالنا هاد النهار، قبلوا علينا. يلا اخوتي العزاز تهلاو في راسكم، بسلامه عليكم. السلام عليكم اخوتي، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. ايوا هذه هي العشيوه ديالي اخوتي، صوبتها في هاد الطويجن. انا مازالي عند خالتي، قصرت زعما قصرنا عندها، كتنقصروا معايا هاد الليلة. هاد الطويجن ديال الوالد ديالي الله يرحمه مسكين، هو اللي شراه. كيعجبني طيب الطواجن التراب، هذا ماشي بحال ديك الطواجن اللي كيتحطوا عاد نصب في الطبسيل. بغيت نوري لكم. المهم اخوتي طيبو كيجي بنين. ايوا هذا هو العشيوه ديالنا، حتى قبيلة طيبنا فيه بالبرقوق، دابا خطرنا بخيزو كما كتشوفوا اخوتي العزاز. الحماية طايبه اخوتي، ها تبارك الله طايبه فينا الشليضه هي هذه اخوتي. ايوا نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير، الله يسهل عليكم يا المتبعين ديالي، الله يحفظكم ليا. الطويجين زوين، انا حيدت له التغطية باش تشوفوا الطياب اللي فيه. الطويجين الله يرحمه كان كيطيب فيه بالشهوة مسكين، كيطيب على الفاخر وكيجي داك الشيء مقلي وبنين، الله يرحمه مسكين. ما كلاش الماكلة الطاجين بحال ما عليه بوعيشه، كيحماق على الطياب الطاجين. هو مسكين مات خلى الطويجين ديالو ذكرى، كنجيو كنتفكروه وكنطيبو مسكين فيه. ايوا خوتي دعيو معاه بالرحمة، الله يسهل عليكم في كومونتيرات، الله يرحم والدينا اجمعين.